السلام عليكم، معكم عواطف يقين، cofondatrice du projet Cooking Cash avec mon mari. L'idée ديال Cooking Cash جات في كورونا، ملي تسدوا كاع les restaurants، صباح راجلي ما خدامش، قلنا علاش لا ما نطيبوش حنا الماكلة للناس وندوها ليهم المقر ديال الخدمة ديالهم ولا ديال الدار ديالهم. بدينا le projet ديالنا، من بعد les clients هما اللي imposaو علينا اننا نزيدو un nouveau produit qui est le service traiteur. هاد le service traiteur لقينا راسنا اننا عندنا كاع les moyens nécessaires، كان خاصنا un seul moyen qui est le moyen de transport. هاد le moyen de transport، financièrement parlant، مع كان le démarrage ديال l'activité ديالنا، كان صعيب علينا اننا نمولوه حنايا. وهنا فين سمعنا ب le programme ديال الفكرة ديال افريقيا، وهو اللي عطانا هاد l'opportunité انه ي financer لنا هاد le moyen de transport. Donc النصيحة اللي نقدر نقول les jeunes entrepreneurs هو انه خاصو يامن بالفكرة ديالو، ي partagerها، يزيد بها لقدام. كيف قال واحد le businessman كنت لقيته في l'événement ديال networking ديال الفكره، كان قال لنا بان عندنا الزهر. Donc ما تخافوش، partagيو l'idée ديالكم، خدموا عليها، ويكون un entourage adapté ليها. الفكرة في الاول بالنسبة لينا c'est juste un programme، من بعد فاش intégrيناه لقينا فيه كلشي، لقينا فيه l'accompagnement، le financement، l'incubation et le suivi. وهذا le suivi هو اللي كيخلي le jeune entrepreneur انه يزيد القدام في le projet ديالو وانه يكون motivé. اللي نقدر نقول على الفكرة في كلمة واحدة هي ma deuxième famille. إلا عندك فكرة ولا مشروع، أفريقيا معاك حتى تحققه. دابا نوبتك تسجل على 1000 فكرة.ma. أفريقيا، نشدو طريق النجاح مجموعين.